قوة الضريبة فاش؟ ها هي باكستان بينات لكم، ها قال لي بصاروخ شينوي ضربت السوخوي على 100 كيلومتر هبطت لتحت. وانتم مالين الذهب وعندكم البترول وعندكم الفوسفات وعندكم القرينة الكحله، وباقيين كتحرقوا في البوطيات. راك قلتيها، ما عمرك سمعتي امريكاني وكندي كيقولوا خاوه خاوه، ولا الماني وفرنساوي كيقولوا خاوه خاوه. حنا ما عمرنا ما كنا خاوه خاوه. وشي الموضوع ديال الصحراء، انا كمغربي لا يجعل جد والدين مو يتسد، انا نقولها لك، لان اكبر صناعة وصلتوا لها شنو هي؟ ها انتم كتقولوا وصلنا لصناعة الماء. واش كاين شي دولة كتصنع الماء؟ واش نتوما حيدتوا الماء من الملحة؟ الفاخر كيديرها فابور، حتى الفاخر كيديرها فابور. يلا حيدتوا قلتوا لا حنايا الصناعة والقوه الضاربة. قوة الضاربة فاش؟ ها هي باكستان بينات لكم، ها قال لي بصاروخ شينوي ضربت السوخوي على 100 كيلومتر هبطت لتحت. قال لي دخلت عليك بوجه ربي قوة ضاربه فاش؟ عطيني شي حاجة اخترعتو نتوما. ها توما راهي ولا البصله ما بقاش كاع توما. وريني شي حاجة اخترعتوها الجزائريين، عطيني شي حاجة. واحد تدي الصحراء الغرا يا ودي الصحراء لا يجعل، انا كمغربي كنقول لك لا يجعلوا هذاك الموضوع يتسالى. وفقرناكم وانتم مالين الذهب وعندكم البترول وعندكم الفوسفات وعندكم القرينة الكحله، وباقيين كتحرقوا في البوطيات. وقال لي حشم تطلع ال live وتقول حنايا قوة ضاربه. قوة ضاربه باش؟ وريني نتوما شنو تنفع من لكم العالم باش تنفع من. اعطيني حاجة وحده. شي انايا تعطيني تبون، تعطيني مشروع واحد تبون دارو، ما داروش بوتفليقه وما داروش اللي قبل منه. هذاك الماء اللي كتقول عليه، هذاك سميتو هذيك الطريقة ديال East West، جبد لي عادل كلشي هادشي المسالة ديال بوتفليقه. هذيك العصابة اللي كتقولوا عليها وغدا ترحموا عليها، وغدا تتقول لي حنا ما عندناش سيادة. فاش؟ نتوما حيدتوا 49 51، يا نتوما وليتوا كفس منا كاع مازال. الا كتقول حنايا بعنا حيت دخلنا les investisseurs، ها انتم درتوها. علاش عايرنا بشي حاجة اليوم انتم حيدتوها؟ وريني، انا تنقول لك وريني حاجة، وريني حاجة. انا نقدر نهضر معاك في الصحراء، ونقدر نهضر معاك في الصرف، في سميتو في devises، ونقدر نهضر معاك، نقدر نوريك بان الجزائر، واش الجزائر غادو كترجع للور؟ واش كاين؟ اعطيني شي دولة من هاد الدول اللي كتعرف في العالم، قول لي الدولة نقول لك عندك الحق ونهبط دابا من ال live. اما انتم دولة كانت عندكم 5000 كيلومتر، خلات لكم ديال الترانات، خلات لكم ديال السكه، اليوم شحال؟ اليوم في 4000 وما وصلتوا لحتى شي انجاز. عطيني غير انجاز واحد. كتقول حنايا غاديين غير بشوية وانتم كترجعوا للور. انتم كنتو كتصنعوا التراكتورات، اليوم ما كتصنعوا والو. الملحة اللي كتحط في الطبلة، الملحة le sel à table باقيين كتستوردوه. قال لي شتي انا الى بصح بغاو شي نهار نديروا مناظره يعني بطريقة محترمه، وانك ما تسبنيش وما تعرق لياش، ونوريك انا شنو كتستورد انت من اسرائيل. اقسم بالله ما تثق داكشي. انت في خبر كتجيبوا اللحم كتجيبوه من اسرائيل، ونعطيها لك بالدلائل، ماشي انا نعطيك البنك الدولي اش كيقول في le site ديال البنك الدولي. تقول انا ما عنديش السياده، علاش؟ علاش؟ حيت انايا يا ودي نتوما كون غير جلستوا وقلتوا عرفتي شنو، حنا كنعترفوا عندكم واحد الحوايج مزيانين وبغينا ننقلوهم منكم، وعندكم شي حوايج خايبين، وحوايج خايبين راه كنا كنهضروا فيهم هاد غير 3 ايام. راه كان ال live ديال اللي كنا كنهضروا على بن كيران. تقدر انت تهضر على شي سياسي وتقول حنايا عكاشة، جبتي كلمة ديال عكاشة، وترى انا نجبد لك الحراش ونجبد لك يلا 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 يلا. علاش نتوما كتهبطوا؟ علاش كتضرب تحت السلطة؟ علاش انت ما تقولش انا ها المزيان ديالي وها الخايب ديالي؟ وانا راه ديما انايا حنا عندنا لايفات كنهضروا على المزيان والخايب ديالنا، الحوايج ديالنا خايبين. قلت لك راه غير يومين ومن بعد نهار الاثنين راه على حسب ما سمعت غيدير على live على اخنوش. هو جيت تسمع داك الشيء اللي كنهضروا على اخنوش، ولا كنت سمعتي غير راه هو باقي ال live يمكن مسجل عنده في القناة ديالو. شوف شنو هضرنا على بن كيران، انت تقدر ديرها. قال لي هو السيد قال هو شنو قال؟ قال غا ما اناش راضي، صيفطو قال لي 3 سنين ديال الحبس. ها قال ما اناش راضي. عيب اصاحبي، عيب انك تضرب تحت السلطة، عيب انك انت بلاد برا. حنا المغاربة ديما تنقول لك انتم عندكم الثروة خير منا. السيد اللي قبيلة كان كيهضر على البنية التحتية ديال المغرب، قول كان خصو يسول مناش. راه حنا اللي بنينا، حنا راه ما جبنا تواركه باش جبنا الشينوا، ما مشينا عند مصر، ما مشينا عند مصر قلنا لهم جيبوا لنا البناية ديالكم. واش تخيل اصاحبي انت راه ما كتبني حتى حاجة، والبني طوبة فوق طوبة ما قدرتيش ديرها اصاحبي. انت باقي كتسنى القباص المغربي، وباقي كتسنى الجليجي المغربي، وباقي كتسنى. وعيب اصاحبي، والمخير فيكم كيبيع مالبورو بلاد اصاحبي باريس. وعيب عيب عيب اصاحبي، راه ما كتنتجو والو اصاحبي. يا ربي تسمع ليا، قال لي حشومه كاع نقول، ما نقولش حمار، نقول البقره. البقرة صاحبي كتعطي خير منك. قال لي عيب اصاحبي، طلع اجي قول لي شنو هما، نجلسوا انا وياك ونتحاوروا ونوصلوا نرد بلاد. انا راه ما عمرني ما غنكون خاوه انا وياك، انا وياك انا غنقولها لك من هنا، ما عمرني غنكون خاوه انا وياك، واللي قالها لك كذب عليك. حنا المصالح، انت غدي مني وانا غندي منك، وانا نقدر نقول لك علاش المغرب والجزائر ما عمرهم ما يقدروا يكون عندهم مصلحة واحده. انت معسكر شرقي وانا معسكر غربي، انت باقي كتسنى اللي يعطيك الحوته، انا راه كيقول لي نوض ضرب، نوض، الا ما خدمتيش ما تاكلش. ها الفرق بيني وبينك، انت انا capitaliste وانت هي socialiste، ولكن انت وغا كاتبين عليك بال socialisme، اما انا مطبقين عليا ال capitalisme. اما انت غا كاتبين عليك، راه تيقول لك راه كلهم دايرين لاباس كاع les généraux. انا نجلس معاك، اشوف انا راه نجبد لك علي عون ونجبد لك ولده ونجبد لك بنته ونوريك الفساد اللي كان في الشركات ديال الدواء، ونجيب لهم السميات والتليفونات ونعطيك كاع مع تدوي. ما تقسيش بيا، نعطيك مع تدوي. انا راه تبعتيني ندخلك للحبس، لان نقول لهم انت اللي عطيتيني les informations. انا راه ماشي هو امير دي زاد. اجلس وحشم، قلت لك جلسوا وحشموا على اعراضكم. راه احنا ما مخابرات، راه انا غاب علي بحالك، ما احنا مخابرات، ما احنا قال لي مسكوا لي واحد شوية كنجلسوا نقلبوا. الا فيكم ما تجلسوا، ها هو عطاكم الله واحد. لا انتم لا قال لي لا انت سبيتيني لا انا سبيتك، ولكن ما تضربش تحت السمطه، ما تضرب تحت السمطه. جلاس قول لي يا خويا، خويا انا راه عندي مشاكل، نتعاونوا ماشي مشكل. حنا قلت لك كنضلوا نقولوا انتم اقسم انا في الغربه، انا اللي كندوي معاك رانا في الغربه. انا كون كنت الجزائر في دين مال الفايده كون راه دخلت نخدم في الجزائر. انا راه ما كيعطيني حتى واحد حتى حاجه، راه كنضرب على دين تماره. كون كان نتوما فيكم الفايده، راه المغاربة ما يمشيوش عند المغاربة ديالنا، ما يمشيش للخارج، ما يمشيش ما يحرقش في البوطي. قال لي يحرق في البوطي حتى السبليون. قال لي واش يوصل ولا ما يوصلش؟ كون خدامين مع بعضياتنا، ولكن ما نقدروش. علاش؟ نتوما عندكم علي بابا، نتوما عندكم علي بابا et 40 voleurs. شحال عندكم من général؟ واش تخيل انت عندك اصاحبي 60 général في الحبس؟ واش كاينه شي دولة في العالم عندها 60 général في الحبس؟ اذا شحال عندكم من général اللي باقي برا؟ وعلاش عندكم هاد les généraux؟ واش نتوما كيكذبوا عليكم، كيقول لك المغرب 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 المغرب؟ واش حتى 50 عام وانت كتشري في السلاح، كتشري في البارود؟ علاش كتشري فيه؟ راه رجعك غير اللور. وانت كتقول لي حنايا ما عمرنا نحل لكم المشكل ديال الصحراء، وانا كمغربي على هذا الشيء اللي كتقول، والله يجعل بابا يتحل، الله يجعلو هكاك، لان انت غتبقى تشري غير ذاك البارود اللي ما عمرك ما غتخدم. وإلا كنتي راجل وكان فيك غرام ديال الرجوله، وحيد غير قال لي حيد سميتو الصدقة وحل الجوار، حيد غير هذيك، حيد حيد حيد. ما تعاون عاون بوليزاريو، ما تعاونش بوليزاريو ما تيهمنيش، كون راجل وحيد الصدقة والحل الجوار، حيدها. بين العالم، بين العالم. وقلت لك واش شي رئيس ديال الدولة كيهضر في دولة اخرى، وهو ملي يجي يدوي على المشاكل ديال بلادو يدوي على العدس ويدوي على الحمص ويدوي على القهوة ويدوي على قال لي واش غير وريني. انا قلت لك شي دوله، قال لي ماشي حتى دوله، وشبه دوله، شبه دوله. كيطلع الرئيس كتقول لي لا كيهضر معانا. واش كيهضر معاك اصاحبي؟ واش قال لي انت قال لي اسمح لي نقول لك، واش كاين هذه الغباوه كاع حتى لهاد الدرجه؟ واش كاين كاع حتى لهاد الدرجة انه راه رئيس؟ قال لي با احمد، قال لي احمد مول l'épicerie، راه رئيس ديال الدولة هذا صاحبي. قلت لك احسن مشروع دابا اليوم درتيه هي، وماشي تا ديالو، اقسم بالله ما ديالو. ولا بغيتي نجلس انا وياك ونوريك بان ذاك المشروع فاش وكله كذوب في كذوب. اولا هو قال لك تقام عليه ب2 ديال المليار ديال الدولار، قال لي اكبر وحده في افريقيا، اكبر وحده في افريقيا، ماشي في شمال افريقيا، او وحده اكبر في افريقيا غتقام على المغرب جوج. قال لي غير فين ما كان شي رقم بغيتو تقيدوه، بغيتو تقلدوه، كتجي اجي كدار المروك. قال لي عرفتي علاش حنايا كنطلعوا ونجاوبوكم؟ ماشي حيت ما عندنا عقل، حيت حنا الوحيدين اللي كنقدروا نجاوبوا. اما الصحافة ديالنا عندها اوامر ان ما تجاوبكمش. حنا والله العظيم انا نقول لك هكا صراحه، عندنا اوامر من الفوق كتقول للصحافة ديالنا ما تجاوبهمش، ما تجاوبهمش، ما تدويش عليهم، خليه يا صاحبي، خليه مشغول، خليه راه هكا كيحل المشاكل ديالو. وعرفتي علاش جاوبناكم؟ جاوبناكم حيت فتو الحدود ليه، ما خليتو مالك ما دويتوش عليه، ما خليتو مواتنا وخوتنا ما دويتوش عليهم. تا صاحبي راه قلت لي انا personnellement كون نجلس ونجبد لك الفضائح ديال الجزائريين ونجبدهم لك بالتصاور اصاحبي، والمغاربة راه عندهم التصاور ديالكم اصاحبي، راه ماشي زعما ماشي شي حاجة مخبيه، ولكن عيب عيب ان نجلسوا ونبداو نضربوها من التحت. دير شي وقيته، لا انت ولا اي جزائري، واجي نجلسوا نهضروا على الانظمه. علاش حنايا ما نقدروش نكونوا متحدين؟ وبصح نهار الحسن الثاني الله يرحمه اللي بغى يتحد راه لمصلحة المغرب، راه ماشي لمصلحتكم. اما انتم ما عمركم ما تقدموا. علاش انتم ما يقدرش يجيكم ال touriste؟ انتم باغيين ال touriste، علاش ما يجيكمش؟ عندكم 4 ديال المليار، عندكم ديال 4 ديال المليار اللي كتدخل في الصندوق ديال المقاصه. غيدخل عندكم جزائر، غيدخل عندكم براني، غيبدا يدخل لكم في المقاصه، غتزاد لكم هذيك سميتو، لان غيضرب في السكر مدعم وياخذ الغاز مدعم وياخذ القهوة مدعمه وياخذ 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 وياخذ. هذاك ال touriste ماشي غيجي ينفع لك البلاد، غيضر البلاد.